هناك أسراب الضحايا الكادحون العائدون مع الظلام من المصانع والحقول. ملأوا الطريق عيونهم مجروحة الأواني الذابلة البريق. يتهامسون صياط جلاد تسوق قطاهم ما تصنعون. يجلجل الصوت الرهيب مع القيود مع الأنين. تظل تبغل في الدجى المشؤوم أبواب السجون. ويغمغمون نحن الشعوب الكادحون. لا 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 لا. هناك قافلة تولول في متاهات الزمان وبلا دليل عمياء فاقدة المصير. تمشي الملايين الحفاة العراة الجائعون مشردون في السبت في دنيا المزابل والخرائب ينفشون. والمترفون الهانئون يقهقهون ويضحكون. يمزقون الليل في الحانات في دنيا الفتور. والجاز ملتهب يؤد حياله نهد وجيد. موائد خضراء تطفح بالنبيذ وبالورود. لهب من الشهوات يجتاز المعادن والسدود. هل يسمعون صخب الرعود؟ صخب الملايين الجياع يشق أسماع الوجود. لا يسمعون في اللاشعور حياتهم فكأنهم صم الصخور. لا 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 لا